السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا في قناة جينيس. في الفيديو السابق تعلمنا كيف نربط الباور أبس مع الشيربوينت ونستعرض البيانات. اليوم بنكمل مع خطوة مهمة جدا، هي كيف نضيف بيانات جديدة لقوائم الشيربوينت مباشرة من التطبيق دون الحاجة لأن نضيفها من قوائم الشيربوينت نفسها. طيب، أول شيء لازم تكون عندك قائمة شيربوينت جاهزة فيها بيانات. طيب، عندنا التطبيق اللي أنشأناه سابقا موجود. الحين ننشئ الفورم. طريقة إنشاء الفورم من خلال الضغط على زر Insert، تكتب فورم راح يطلع لك فورم. طبعا عندك نوعين من الفورم، فيه Edit و Display. الإيديت والديسبلاي، الإيديت تخليك تتفاعل مع البيانات، الديسبلاي مجرد استعراض للبيانات فقط. طبعا احنا أضفنا الفورم هنا، فورم جاهزة already. كيف نتوجه إلى الفورم أو كيف نسوي نافيجيت للفورم؟ نخلي اليوزر أول حاجة نضيف زر جديد أو آيكون، مثلا نكتب العنوان للبوتون هذا نيو. تمام، السر موجود. طيب، كيف نوجه المستخدم للفورم أو إضافة موظف جديد؟ أول حاجة نسوي new form، تأكدوا من الخاصية on select new form، نكتب اسم الفورم اللي أضفناها سابقا form 2، بعد نعطي أمر بالنافيجيت. سكرين، النافيجيت راح يكون للسكرين. كذا اليوزر أول ما يضغط على الزر راح يوجهه للفورم الجديدة. طيب، لما يتوجه المستخدم للفورم الجديدة راح يعبي البيانات. راح أشرح لكم الخصائص حقة الفورم. عندكم الخصائص حقة الفورم، أول حاجة الداتا سورس لازم نربطها بالليست اللي موجودة في الشيربوينت زي ما أنتم شايفين. ثاني حاجة الفيلدز، هي الأعمدة اللي أنت تبغى الموظف أو المستخدم يعبيها، هذه هي. طيب، نقول الشكل للفورم، تبغاها تعرض لك 3 أعمدة، 4 أعمدة، 6 أعمدة. طيب، الديفولت مود اللي هو قلنا فيه 3 مود، 3 مود للفورم. edit، new، view. new لما يكون بتضيف عنصر جديد، edit لما تكون بترسل بيانات للفورم عشان تعدل عليها، هو للتعديل. الفيو مجرد استعراض. طيب، هذه الشكل، البوزيشن والسايز للفورم. من الادفانس هنا، إذا أنت ترسل بيانات للفورم في حاجة اسمها ايتم. الايتم هذه هو مخزن فيه العنصر اللي انت تبغى تعدل عليه او الصف اللي انت تبغى تعدل عليه. طيب، نكمل هنا. تست تست تست. من الاشياء المهمة اللي ممكن انت تتعامل معها بكثرة، لما تضغط على الفورم راح يكون فيه on success on failure on reset. طيب، on failure لما تفشل الفورم ما تحفظ البيانات، هنا ممكن أنت تخزن كود مثلا أنه نأسف لعدم حفظ البيانات. on success لما تخزن البيانات إيش تبغى يسوي؟ في الحالة هذه أنا حطيت أنه لما يخزن البيانات سوي له navigate للصفحة الأولى. الخاصية هذه تستخدمها لما يسوي التطبيق، لما تحفظ البيانات، لما ينجح الفورم ويحفظ البيانات. تمام، الحين نسوي submit. سوالي نافيجيت. لا. طيب، عندنا قلنا لو نبغى نرسل بيانات نعدل عليها من خلال، أنا حطيت الآيكون هذا موجود. أول حاجة نعرف المتغير set employee
this item. this item معناته أخزن لي بيانات الصف هذا اللي أنا ضغطت عليه في المتغير هذا. أنا الحين خلاص خزنت البيانات هنا في selected employee، فلما أسوي reset للform عشان إذا كانت الform محتفظة بأي بيانات تسوي لها reset، بعد كذا edit للform، وبكذا تخزنت البيانات عندنا في selected employee، أرسلناها للform as edit، عرفنا الفورم إنها للتعديل، أرسلنا البيانات على الآيتم، فبكذا تخزنت البيانات في الآيتم على selected employee. كذا قدرنا نربط الباور أبس مع الشير بوينت ونضيف بيانات مباشرة من التطبيق. في الفيديو الجاي راح نتكلم أكثر عن الفورمز وإيش ممكن نسوي. راح أستعرض بعض التطبيقات اللي عملناها بالفورمز والجاليري عشان تثبت المعلومات بشكل سريع. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. نشوفكم في الفيديوهات الجاية على قناة The Genius.